أهلا ومرحبا بك في بودكاست الحرية من التدخين. أنا نايف السعيد أقدم لك أحدث وأفضل النصائح والمهارات والمعرفة المطلوبة التي تساعدك على الإقلاع عن التدخين لكي تتحرر من أسره وتستمتع بالحياة. عنوان هذه الحلقة: سعال المدخن. ما هي أسبابه وأعراضه؟ وما هي سبل الوقاية منه؟ وما هي العلاجات الطبية أو المنزلية التي يمكنك استخدامها؟ وما عوامل الخطر المرتبطة به؟ ومتى يجب عليك استشارة الطبيب؟ جميع هذه الأسئلة سوف أجيب عليها بإذن الله في هذه الحلقة من البودكاست. حل المساء واقترب موعده مع عالم الراحة والاسترخاء لينعم بليلة هانئة كان يمني نفسه بها. قام بترتيب كل شيء للحصول على روتين هادئ قبل النوم، وبعد أن استسلم وغطى في نوم عميق استيقظ بعد فترة على سعال حاد يصحبه بلغم غليظ. وهو في فوضى التشويش ما بين النوم والصحو استيقظت زوجته مذعورة على صوت سعاله الحاد، فطمأنها بقوله: لا بأس، ليلة أخرى من النوم القليل بسبب السعال المعتاد، أنا بخير، لا داعي للقلق. جلبت له كوب من الماء وذكرته بأن حالة السعال التي تأتيه أصبحت مستمرة منذ أكثر من 3 أسابيع، وأنها تشتد عند بداية استيقاظه وتخف عليه سائر اليوم، وأن لون البلغم الذي لاحظته عند تنظيف طفايات السجائر من بعده أصبح متغيراً، فتارة لونه أبيض وتارة أخضر يميل إلى الصفرة، وفي الفترة الأخيرة أصبح لونه بني مصحوبا أحيانا بالدم. ونصحته بضرورة الذهاب للطبيب لعمل الفحوصات والإطمئنان. إذا كنت مدخن أو تعيش مع شخص مدخن فإن هذه القصة في بعض جوانبها سوف تكون مألوفة بالنسبة إليك. فهذه القصة تصف ما يعرف بسعال المدخن، وهذا السعال يعد مزعجا بشكل كبير، كما أنه قد يسبب النفور من قبل الأهل والزملاء في العمل، ويمنع القدرة على النوم ليلا، ويعد إحدى الشكاوى الأكثر شيوعا التي يعرضها المدخنون على الأطباء. فغالبا ما يصاب الأشخاص الذين يدخنون بسعال مستمر يعرف باسم سعال المدخن، ويمكن أن يؤدي سعال المدخن إلى بحة في الصوت وألم في الصدر، كما يمكن أن يكون من أعراض بعض الأمراض التي تصيب الرئة. يميل سعال المدخن إلى أن يكون بلغميا وليس جافا، وقد يسعل المدخن مخاطا لونه بني أو مخلوط بالدم، وغالبا ما يعاني الأشخاص المصابون بسعال المدخن من أزيز أيضا في الصدر. لكن ما الذي يسبب حدوث سعال المدخن؟ يتسبب التدخين في إتلاف الشعيرات الصغيرة المعروفة بالأهداب التي تبطن مجاري الهواء وتبقيها نظيفة، حيث تقوم تلك الأهداب بالتقاط السموم التي في الهواء المستنشق وتحركها نحو الفم لمنعها من الوصول إلى الرئتين. بعض المواد الكيميائية في دخان التبغ مثل الفورمالدهايد والمواد الكيميائية الأخرى تشل هذه الهياكل الحساسة المسمى بالأهداب، وتبطئ من حركتها وتقلل من طولها وتجعلها غير قادرة على التقاط السموم، ما يسمح بدخول السموم إلى الرئتين، حيث تستقر وتسبب التهابا وتغيرات في مجرى الهواء. ونظرا لعدم تعرض تلك الأهداب للدخان أثناء النوم تبدأ في إصلاح نفسها لفترة وجيزة وبدرجة محدودة، لكنها كافية لتمكينها من العمل والقيام بالتقاط وإزالة بعض السموم المتراكمة على الرئتين في الليل، ما يؤدي إلى أن تنتج مجاري الهواء أيضا مخاطا أكثر من المعتاد، ولهذا يزيد السعال لإزالة كل ذلك بمجرد الاستيقاظ. فالسعال هو طريقة الجسم الطبيعية للتغلب على هذه التغيرات ولطرد السموم المتراكمة على الرئتين، ولهذا يكون سعال المدخن أسوأ عند الاستيقاظ لأن الأهداب لم تتأثر بدخان التبغ أثناء النوم، وبالتالي كانت أكثر قدرة على التقاط المواد الكيميائية وطردها. والسؤال المطروح هنا: كيف تعرف أنك مصاب بسعال المدخن؟
كما هو الحال مع أي نوع من أنواع السعال، فإن سعال المدخن هو في الأساس دفع قوي للهواء لإزالة المواد المهيجة من الشعب الهوائية، إلا أنه هناك بعض الخصائص التي يمكن أن تجعل سعال المدخن فريدا من نوعه، والنقاط التالية هي أبرز ما تميزه. أولا، يكون بشكل مستمر ومزعج لمدة تزيد عن أسبوعين أو 3 أسابيع فأكثر. ثانيا، يسبب صوت صفير أو صوت طقطقة عند التنفس أو أزيز. ثالثا، وجود مادة مخاطية المعروفة بالبلغم، والذي قد يكون عديم اللون أو بني ملطخ بالدماء أو أخضر أو يميل إلى الصفرة، ومع ذلك فقد يكون جافا في المراحل المبكرة من سعال المدخن أو عند الأشخاص الذين لم يدخنوا لفترة طويلة. رابعا، يكون أشد عند الاستيقاظ ثم تقل حدته على مدار اليوم. كما تشمل الأعراض الأخرى التي تحدث مع السعال ما يلي: ألم في الصدر، ضيق في التنفس، والتهاب الحلق. من الصعب التفريق بين السعال المرتبط بأمراض الرئة مثل السرطان البعيد عنا وعنك أو مرض الانسداد الرئوي المزمن لا قدر الله، وبين سعال المدخن، وهذه الحقيقة تسلط الضوء على أهمية الفحوصات الطبية المنتظمة. وهذا ما يجعلنا نطرح التساؤل التالي: ما مدى خطورة سعال المدخن؟ قد يكون سعال المدخن رد فعل مؤقت للتدخين، والذي يزول بسرعة عندما لا تدخن، ولكن يمكن أن يكون أيضاً أول علامة على مرض الانسداد الرئوي المزمن، وهي حالة رئوية شائعة مرتبطة في أغلبها بالتدخين. ومن الممكن أن يؤدي مرض الانسداد الرئوي المزمن إلى أعراض مثل ضيق التنفس، والتي تزداد سوءاً بمرور الوقت. ومرض الانسداد الرئوي المزمن لا يمكن علاجه للأسف، ولكن يمكنك التحكم في الأعراض والتخفيف من حدتها. كما يكاد أن يكون من المستحيل التمييز بين سعال المدخن وسعال سرطان الرئة لا قدر الله، فقد تدفع بعض العلامات والأعراض الطبيب المختص إلى التفكير في إمكانية الإصابة بسرطان الرئة وعمل الفحوصات التي يمكن أن تساعد في تأكيد أو استبعاد هذا التشخيص. في بعض الأحيان يكون السعال هو العرض الوحيد للمرض، خصوصا النمط الدموي منه، وأقصد به سعال الدم، حيث يعتبر أقوى مؤشر على الإصابة بسرطان الرئة، عافانا الله وإياك. بل حتى سعال كمية صغيرة من الدم يعد حالة طبية طارئة تستوجب التقييم الفوري وإجراء الفحوصات اللازمة للإطمئنان. وهنا قد يتبادر إلى ذهنك السؤال التالي: متى يجب علي طلب المساعدة الطبية؟ على الرغم من أن السعال مشكلة شائعة إذا كنت مدخناً، إلا أنه لا يمكن اعتبار كل أنواع السعال مجرد سعال مدخن عادي. اتصل بطبيبك إذا كنت تعاني من سعال جديد لمدة 3 أسابيع أو أكثر بشكل متواصل ومستمر، أو في حال تأثير السعال على مزاولتك لحياتك اليومية بشكل اعتيادي، وخصوصاً عند حدوث الأعراض التالية: بحة في الصوت تستمر لأكثر من بضعة أيام، أو لا تترافق مع أعراض نزلات البرد المعتادة، أو عند حدوث صوت صفير عند التنفس، أو عند الشعور بضيق في التنفس والذي يظهر غالباً على شكل صعوبة في التقاط أنفاسك مع مزاولة النشاط البدني المتوسط أو البسيط، أو عند فقدان الوزن غير المبرر، أو حدوث ألم في التنفس، فهذا يمكن أن يشير إلى تلف بطانة الرئتين، أو الشعور بألم في الجزء العلوي من الجسم، وتحديداً في الحلق أو الرئتين أو الضلوع أو الكتفين أو بين عظام الكتف أو الظهر، أو عند حدوث مشكلة في النوم أو صداع مستمر أو الإغماء بعد السعال. ويجب عليك أيضاً مراجعة طبيبك على وجه السرعة إذا كنت تسعل الدم، فسوف يكون طبيبك قادراً على تقييم ما إذا كان السعال ناتجاً عن أسباب خطيرة أم لا. وهنا يأتي السؤال التالي: ما هي أفضل طريقة للتعامل مع سعال المدخن؟ إن أفضل شيء يمكنك فعله إذا كان لديك سعال المدخن هو الإقلاع عن التدخين.
قد يستمر السعال أو يزيد في البداية بعد الإقلاع عن التدخين، وهو أمر طبيعي في الواقع، يستمر عادة لمدة تصل إلى 3 أشهر، ولكن في بعض الحالات لفترة أطول بكثير، حيث يتخلص الجسم من السموم المتراكمة على الشعب الهوائية، لكن السعال سوف يختفي في نهاية المطاف. فبعد الإقلاع عن التدخين تمنح الأهداب فرصة أكبر لإصلاح نفسها، وتذكر أن قدرتها المتزايدة على إزالة المواد الغريبة من الحلق والقصبة الهوائية والمسالك الهوائية تعني المزيد من السعال لإزالتها. إن تفاقم سعال المدخن بعد الإقلاع عن التدخين مؤقت، وسوف يبدأ في التقلص في غضون 3 أشهر من التوقف عن التدخين في الغالب، وإذا لم تقلع عن التدخين فقد يساعدك أيضا تقليل كمية التدخين. والآن جاء وقت معرفة الأدوية والعلاجات المنزلية التي تساعد على تخفيف أعراض سعال المدخن. هناك بعض الأشياء التي يمكن للشخص القيام بها للتخفيف من سعال المدخن، وكذلك بعض الأدوية لتخفيف الأعراض. قد تساعدك النصائح التالية في تهدئة التهيج والأعراض الأخرى المرتبطة بسعال المدخن، والتي منها أن تبقي جسدك رطبا بشكل جيد بأن تشرب 8 أكواب من الماء يوميا، وكذلك الغرغرة بالماء الدافئ والملح، وأيضا مص أقراص استحلاب للسعال لتهدئة حلقك، وكذلك تناول العسل مع الماء الدافئ أو الشاي. في إحدى الدراسات وجد أن نصف ملعقة صغيرة فقط من العسل أكثر فاعلية في الحد من أعراض السعال من العديد من مستحضرات السعال التي تستلزم وصفة طبية. ومن النصائح المفيدة كذلك التمرين والنشاط البدني، حيث يمكن للنشاط البدني وممارسة الرياضة أن يسمح لك بالتنفس بعمق وبسرعة أكبر، مما يساعد على تفكيك البلغم. ومن الأمور المفيدة أيضا اتباع نظام غذائي صحي، حيث يعتقد بعض الباحثين أن تضمين الكثير من الفواكه والخضروات مثل البروكلي والقرنبيط يمكن أن يساعد الجسم على إزالة السموم، مما قد يساعد في تحسين أعراض الجهاز التنفسي المزمنة وتقليل مخاطر الإصابة بسرطان الرئة. لكن إذا واصلت التدخين فلن تتخلص من السعال بشكل نهائي. أما بخصوص الأدوية، إذا كانت لديك أعراض مرض الانسداد الرئوي المزمن فقد يصف لك طبيبك أدوية للمساعدة في تخفيف الأعراض. تتضمن هذه عادة أجهزة الاستنشاق التي تحتوي أحيانا على أكثر من دواء لفتح مجاري الهواء، وقد يصف لك الطبيب أيضا في بعض الأحيان أدوية لتكسير البلغم وتفكيكه. لكن تذكر أن السعال يساعد على إزالة السموم من الرئتين، لذا فإن قمع السعال لا يكون مفيدا في العادة. استشر الطبيب دائما قبل استخدام أي من مثبطات السعال، فهذه الأدوية تصرف من قبل الطبيب بشكل عام للاستخدام قصير المدى، وفي حالة إذا كان السعال يسبب لك إزعاجا شديدا أو يؤثر على نومك فقط، ولهذا يوصى بتخفيف أعراض السعال بدلا من كبته تماما لهذه الأسباب. لقد تعرفنا سويا في هذه الحلقة على سعال المدخن، وأنه ناتج عن تلف المسالك الهوائية بسبب السموم الموجودة في دخان السجائر، وأنه يحدث بسبب قيام الجسم بإخراج المواد الكيميائية التي تدخل المجاري التنفسية والرئتين من خلال التدخين، وأن أفضل علاج له هو التوقف التام عن التدخين. كما تحدثنا عن عوامل الخطر المرتبطة به ومتى يجب عليك استشارة الطبيب. لقد وصلنا إلى نهاية الحلقة، ويرجى العلم أن هذا البودكاست مخصص للأغراض التعليمية والإعلامية فقط، وليس بأي حال من الأحوال بديلا عن المشورة الطبية. شكرا جزيلا على وقتك الذي منحتني إياه، ولا تنسى الاشتراك في صفحتنا ومتابعتنا على الفيسبوك وتويتر وساوند كلاود ليصلك كل جديد. وشكرا لك لكونك جزءا من بودكاست الحرية من التدخين.